الله. هيا دير لنا غاق، دير غاق. الله يبارك. هيا المهم دمتم ليكيب، سلام. ونزيد كاينه حاجه اللي تلفت لي انايا، راني حندير لكم يتما نعطيكم السؤال عليها، وماذا بيا خويا عبد النور تاع القبه يريبوندي لي اذا ذكر ولا انثى، خاطرش هذا في العمر هذايا ما تقدرش تعرفه، وعلى بالي بلي يعرفوه في الذيل تاعو كيما راكم تشوفوه هكذا. دوكا الذيل هذا هو الذيل تاعو هكذا، هاوليك هما يعرفوه في الذيل. انا ما على باليش، ما نعرفهاش. خويا عبد النور ماذا بيا تكون تجاوبنا عليها اذا ذكر ولا انثى هذايا. فاذا كان صغير انا نقدر نفرق بيناتهم، بصح كبير هكذا ما قدرتش نفرق بيناتهم. وهذايا هو بدا ياكل وحده، يتسمى مازالو صغير وبدا ياكل وحده، والوزن تاعو دوكا راهو تقريبا 800 غرام، قريب 1 كيلو غرام. هكا خوتي، نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو هذا، والسلام عليكم ورحمة الله. هيا دير لنا غاق، دير غاق. الله يبارك. هيا المهم دمتم ليكيب، سلام.